السلام عليكم، واش راكم الحخوة. الصبحة هذه حبيت ندير لكم فيديو غير صغيرة برك. حبيت ندير لكم باسكو راني مشغولة اليوم. ندير لكم غير فيديو غير صغيرة برك باسكو بون راني مشغولة. نعاودو لهاش. سي ليموسيون دو فو retrouver mes amis. الوغ فوالا حبيت نهضر لكم على الذوب الالكتروني المغربي ديال عقب على الجزائريين ساكن السلطه تاعنا. عندهم مخضو الاخر الكلام الشين من هاد الناس هادو اللي ما عندهمش شرف، ما عندهمش مله، شي ولاد الحلال ولاد الحرام توت فاسون. فوالا. ثاني حبيت نهضر لكم على حاجه اخرى، هي دو بوين على ليكو. دوك نتايا ما تحبش تستغرب كي نسبك ولا كي نعطيك العصا، تستغرب و تدوموند وعلاش سبيتك وعلاش رجعت لك وعلاش سبيتك. باسكو سبيتني يلزم تعس كلامك، يلزم تعس واش راك تهدرش على سيادك، خلي الناس تعيش. واش دخلك في كلام سي تبون كيما يهدر كيفاش ما يهدرش؟ واش دخلك؟ ما راكش الجزائر، ما راكش جزائري، واش دخلك؟ ما هدرش ديريكتومون عليكم، ما قالش ديريكت. نتوما ما تقدروش تعرفوا واش معناتها تشم في سرويلتك. هذه كلمه جزائريه حره. يعني تشم في سرويلتك ça veut dire tu as le doute, tu doutes de toi, tu doutes de tout le monde. ما يلزمش انت هكذا تعس روحك وثاني تعس الناس باش هكذاك واش راهم يهضروا، من بعد تبدا تدير فخر في لي كومونتير، وتبدا دير في المقالات، وتبدا تهدر وتبدا تسب وما على بالكش كامل واش يصرى غدوه، وانت تسب في الناس اللي حاكمين هذيك البلاد. اما لا طز فيكم ولا تاخذوا العصا ماشي يعني او بوين او سونس بروبر دو تيرم. تاخذوا العصا ولا غتبقاو وحدكم غدوه. عاديانكم ماشي حنا، عاديانكم غيركم وغيرنا. فهمتوا؟ غدوه يجي هاني عطيت لكم انا كلام 5 سنين 6 سنين 10 سنين 12 سنه 15 سنه وبليطا 15 سنه، اقسم بالله غير اللي راني نهضرها غير سي لا فيريتي. غير تعيا وتاخذوا العصا من عند هذوك اللي راكم تسكنوا عندكم، عند هذوك اعداء الامه. روحوا كملوها يا ولاد الحرام، يا اللي ما تفهموش، يا اللي بطار. فهمتوا؟ هاني قلتها لكم بركا. يعني هكذا ديريكت، يعني انا يعني دغري ما ندفش وندور ونقول لكم بلي كنبغيكم وانتم خاوتي وكلش. انا ما نبغيكمش، ماشي خاوتي، عمري ما شميتكم لا فيريتي، عمري ما شميتكم، ما نحبكمش الله غالب. باسكو انا شميتها لا بروميير بيرسون اللي عرفت، اون دو بيرسون اللي عرفتهم بلادكم. سلسه مليحه شويه، يعني شويه هذيك سلسه يعني بلوز او موان. كانت صغيره في العمر وكانت مانيه مسكينه طانتي، مي بصح هذوك زوج شارفين. عرفت زوج شارفين من بلادك. وحده دخلت تلاقيت معاها في حفله دون اون فيت في لاميري، ومن بعد داتني لدارها باش نشرب قهوه. عرضتني قالت لي روحي تشربي قهوه. رحت شربت قهوه وقصرنا وكلش. غدو من ذاك اون سي تيليفوني، لاباس صباح الحمد لله. ولا نقدروا نتلاقاو. وحبيت تجي روحي تعشي. رحت تعشيت وقلت عندها ماشي ديوني بون كوبين، يعني هذه تري سامباتيك وكلش. هدرنا بعد وصلنا حكايه الرجال. قلت لها يعني كيفاش انتي ماشي مزوجه ولا كيفاش عايشه وحدك؟ قالت لك نو، قالت كنت مزوجه وراجلي قاوري، دخلته في الاسلام ومن بعد ولا تزوج بها، ومن بعد مع الاخر ولا خدعها ما تولدش. خدعها جاب قاوريه اخرى ودار لها 6 دراري من هذيك القاوريه. سون بيتي، على بالكم سون بيتي دار معها 6 دراري، قاوريه شابه وصغيره اون بليس، صغيره بزاف عليها. طفله مرضت، هذه مسكينه هذه المغربيه هذه مرضت بزاف. مرضت كيف راجلها دخلت في الاسلام، شقات
ودارت معاه لي بروجي وكلش، وشراو ان ابارتمون وكلش. ومن بعد راح خلاها وحدها، وزاد مريضه، مرضت من بعد الي طومبي مالاد. وشكون اللي قايم بها؟ بيبي انايا. اشاك فوا كي تحتاجني ارواحي جري عندها، روحي عندها، باسكو انا في لي سوا، خدامه في لي سوا. وبعد ظل عندها، ظل نروح صباح، بقات نهار كامل عندها، ونولي كي ما نخدمش بيان سور، كي نخدم ما نقدرش. واحد المره عيطت لي، روحي تديني من نونتير، تديني حتى الاورلي. ايماجيني عندنا من نونتير الاورلي، صافي نروح منا لنونتير، صافي حسب 25 كيلومتر. حسب الاخر لا سيركولاسيون كلش، نضرب واحد الساعه في الاخر اون الون. ومن بعد من عندها حتى الاورلي يضرب ساعتين. لو غوتور زيد ساعه وساعه ونص، وسا ديبون. وثاني تولا كتبحر تاع على بالك دي فوا تبحر بلا ما تفيق روحك، كي تكون منيرفي تبحر. ومن بعد وصلت لبلادها، ديتها الاوردي، وصلت لبلادها دون فاكونس. ان جور حتى كي نشوفها برك، حتى نسمع التليفون، انا على بالي حسبتها ماتت ولا ما نعرف. عيطت لي، روحي تديني من المطار شهرين ابخي ولا ما نعرف. ومن بعد رحت جبتها من المطار وديتها لدارهم. ايماجيني جات عيبه مكروفه، كيف شو اسمها مكروفه، جات على فيهم جور دو تكرفت، ما تقدرش تمشي، اللي طومبي مالاد شيزال. ومن بعد كي دون سون بيي، ومن بعد جابوها خوتها للمطار وحطوها في المطار، ولوتس دولار دارتها في الطياره وجابتها لي حتى لعندي انايا في المطار. وانايا ديتها بصح ما صبتش الاخر، ما ديتش، ما عطاونيش هذاك الشاريو باش نرفدها، وكان عندها بزاف الباجاج. ايماجيني واش درت انا، درت شاريو، درت باجاج من الفوق، ودرتها هي من الفوق، وجبتها حتى طونوبيلتي، وجبتها وديتها دارها قريبه 100 كيلومتر. في الليل جوه 10 جات، وصلت مدام، وصلت على 10 تاع الليل، وصلتها. كان عندها فيسبوك، كنا نتراسلو في فيسبوك، مرات نتراسلو في فيسبوك، توتاكو ما كاش. ومن بعد تانيت، ريحت شويه وما حوستش عليا. انا تليفوني لا ما ترجعش، قلت انا ما تتنيت ولا صار لها حاجه ولا نروح لدارها، ما نقدرش نروح لدارها. خلاص كنت عندي بزاف خدمه ونخدم، الخدمه تاعي تحكم لي كامل وقتي. اما انا واحد النهار جات صونات عند الباب ودخلت، وهي تشوف كامل داري. دخلت من الباب، بسم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله، وراهي تمشي وتخزر الحيوط باش تسلم عليا. لا سلمتش عليا، راحت تخزر الحيوط، راحت للصالون، راحت لشومبرتي، راحت للشومبره فارغه، راحت لي تواليت حاشاكم، راح تطل هكذا وتشوف، يعني تشوف لا بروبرتي ولا ما نعرف، ولا توقب. اما لا طيبت لها اكلات، كسرنا وضحكنا وكلش. ومن بعد خرجنا هنايا، وريت لها كامل وين نسكن. من بعد راحت وصلتها ثاني، ديتها لدارها، معليش سي با غراف، سي اون امي. وصلها لدارها ما كاش مشكل. وزاد العشيه ما. ومن بعد جي يا زمان وروح يا زمان، حتى وين بقيت شحال واحد 5 سنين باش حوست عليها كامل، حوست عليها في لي ريزو سوسيو، بدلت يمكن الاخر تاعهم، وبدلت لي التليفون، وما عطاتنيش وما عيطتليش باش تعطيني تليفونها جديد. اما لا بون انا ريان دي ضربت مليح. انا عندي لي زامي، عندي حباباتي، عندي كلش، عندي خياتي، عندي خوتي، عندي ما نحوس على حتى واحد، الحمد لله يا ربي. اما لا ان جور حتى هاني نحوس في الاخر في لي ريزو سوسيو، ضربت اسمها ما كاش، وضربت الاسم تاع راجلها سونيكس قوري. نصيب هي دارت لاباج على اسم راجلها، هي مطلقه معاه وهو مزوج مع واحده اخرى، عاود زواج، دار دراري، ومعناهاش كامل. نحاها من ديك الدار، استاجر كانوا شاريين، عطاها واحد 10 ميل يورو ولا ما نعرف شنو، والباقي دارهم في جيبو.
قوري كنخلها، ما يقدروش هنايا قوري ما تقدريش تنحيلو حقوقه في بلادو. مام هي عندها لا ناسيوناليتي وكلش، ما كاع حتى ما كنخلها، ما عرفوش واش لعب لها على المراد، رجع معها يومين 3 ايام ومن بعد بوندوناها ولا ما عرف دو نوفو حتى وين دارت الدراهم في الكونت تاعو، ومن بعد خلاص كي شرا كي باعو كنقلها دارلها دراهم وخلاص. عارف كيفاش السيستم كيفاش خلطها، مي هو لعب بها لعبه تاع صح، لعبه تاع بالون ماتش. هذاك ان جور ملا حاولت باش نكونتاكتيها، ما صدقش. بعد دخلت كوريوز نشوف واش تهضر في هذاك الاخر، هذاك الكونت تاعها فيسبوك، ونشوف غير فريمون تكره الجزائريين في الدم، وتكره الجزائر، قالت نكره الجزائريين، نكره اعدائنا وهكذا، وداروا معنا الثوره وهذه داروا معنا الحرب وقتلونا هكذا وداروا لنا هكذا، ويكرهوا تكرهنا في الدم. وانا جبتها داري ورحت لدارها ودرت لها الثقه وكلش. ومن بعد حاولت نكونتاكتيها ما رجعتليش، بعث لها ان تروك داميتي اون دوموند ما رجعتليش، وانا غيا ندير. حتى ان جور يا با لونطون عيطت لي مو بروبوز باش هكذاك نروح نتعشى معاها ولا نجي نتغدى، ولا ان جور فودرا كون سو فوا صافي لونطون ما تشوفناش. وبعد قلت لها والاخر عندك ما ولا عندك ان كونت فيسبوك؟ قالت لك نو ما عنديش الكونت فيسبوك، عندي على واحد كونت فيسبوك قديم بزاف ما نستعملوش. اما لا خليت، عطاتني ميسنجر تاعها، ماشي ميسنجر، عطاتني واتساب. عيط لها 2 فوا صرنا دوبي خلاص. جو لوي بوزي لا كيسيون، قلت لها وعلاش في هذاك الفيسبوك هذا كاين هدرتي كاع هاد الهدور؟ قالت لك نو سي با موا، قالت لك il a été piraté. قلت لها il a été piraté ton compte, il a été piraté. كيفاه تبيراطي الكونت تاعك؟ قالت لك بالك سي مون اكس اللي دارها، عملها بيا باش هكذاك خاطر يعرفني بلي نحب الجزائريين. انا ضغط انجور ثاني ريحت انجور ثاني تحوزت عليا، ومن بعد انا بدلت النيميرو تاعي وما عطيتهولهاش وخلاص ازعفت وخلاص. وثانيت عرفت واحد قرلو من المغرب، شي راجل هذاك قرلو نقدر نعرف قرلو ما يسواش، كيف سي لا ميم شوز. وبعد جي طومبي محنا، وقلت انا ما العباد هذو جامي رحت لبلادهم، جامي نحوس عليهم، جامي نعرفهم، جامي نخلط هذا الزريعه هذه اللي فريمون زريعه تخلع. يهدروا على سيادهم ويقطعوا ويضربوا في العسكر ويضربوا يحبوا ينحونا عسكر تاعنا. صافي ديال الجزائر تبقى بلا عسكر، هما عندهم العسكر تاعهم يبقى، حنا عندنا العسكر تاعنا يلزم يديجاجيو ولا ما يكزيشتيش باش هكذاك يدخلوا كيما يحبوا. استدير الجزائر مولان ولا قهوه، الجزائر قهوه، ومن بعد هما يدخلوا كيما يحبوا ويضربوا الجزائريين ويقتلوا كيما داروها ديجا، ضربوا الجزائر بالاخر بالطياره، ضربوهم مساكن في 63 داروا فيهم محنه. هذو كانوا مساكن مقبل كانوا هذاك وين خرجوا من الحرب وما عندهم والو، يعني الجزائريين كانوا يدوسوا يضربوا القوار بالتربولات، القواري بسلاحه، يضربوا بالتربولات، يضربوا بالحطبه يديروا سلاح، كانوا يعني يستعملوا ان تي بو لا ماليس باش هكذاك يحاربوا. ما عندهمش الله غالب مساكن. وهكذاك وخرجوها هكذاك فرنسا، خرجوها من البلاد وكلش. وهما حاولنا داروا فيهم الثقه، حتى وين واحد النهار حتى وين الجزائريين ضربوا، يعني اتاكاو الجزائريين في الحدود، اتاكاو العسكر تاعنا، اتاكاوهم. ومن بعد دخلوا البلاد، دخلوا حتى البشار، ودخلوا حتى لتندوف وحبوا يدوها وكلش.
ومن بعدك المساكن هذوك المجاهدين هذوك تاع بكري ما كانش عندنا لارمي في ذاك الوقت، الجبهة التحرير الوطني، بصح ذاك الوقت ما كانش عندهم والو، كان عندهم واش كان عندهم الكرابينات هذوك تاع الاخر من يضربوا البارود كي يكونوا العراس ولا ما كان عندهم والو. مساكن جزائريين كانوا ذاك الوقت كانوا والو والو والو. من الميزيريه شفيت انا كنت صغيره، كنت عندي 3 سنين في عمري وشبعنا ميزيريه. ما الماء ما كاش، الماء الصافي ما كاش، حسراه ما كان والو. ديك البلاد كانت مغرب ما كانت والو ذاك الوقت، ما كان والو، لا الماء ما تاكلش حتى تشبع كرشك ذاك الوقت، ما كان والو يا دي غيان. وهما تزدموا علينا، هما كانوا في العز باسكو في 56 اللي داو الاخر الاستقلال تاعهم، الجزائريين كانوا يضربوا ثاني كملوا الاخر الحرب تاعهم، وهما خلاص داو الاستقلال نورمالمون يعاونوا ماشي يجيو يضربوا. قال لك دركا كلمه زوج يقولك عاوناكم ودرنا لكم درتو لنا بيان سور 63 ضربتونا وحنا راقدين. الخمسة تاع الصباح اللي اتاكاو، ايماجين عسكري واش من الساعه اللي يجي نعس صباح مسكين. 5 تاع الصباح يكون عساس، 5 تاع الصباح يكون مصاصهم نولي، وهذوك جاو ضربوهم 5 تاع الصباح. خيانه هذه ولا مش خيانه؟ خيانه كبيره. دونك ما تقولوناش باللي حنايا عاوناكم عطيناكم وهكذا وشجعناكم. واش شجعتونا يرحم بابك؟ غير الخيانه. شجعتونا ضربتونا على 5 تاع الصباح 5 جو ماتان تطاكو خوتكم، نضتو دوشتو كليتو وبعد جيتو تضربوا خوتكم. يتحسبوا خوتكم ماشي خوتكم. على كل حال حنا ما عندنا والو معكم، ما عندنا لا ما عندناش الدم معكم. ما نعرف منين جيتو، بالك جيتو صدمتو بالبحر ولا ما نعرف منين جيتو. وثاني بعض منكم جاو من لوريون ولا نعرفش منين جيتو، باسكو كون خوتنا كنت او كونترير تساعدونا حتى وين بنادم تدخلوا بس بالعقل، تدخلوا تديروا الاخوات، تعاونونا تبنوا معانا، تدخلوا تخدموا كيما الناس كامل. كي يحبوا يديروا الصدقه ولا يحبوا يشتركوا معك شي واحد يدخلوا وبالعقل وبسهاله تعاونوا اسيدي تباليو معنا لي روي تاعنا. هذوك كانوا ديجا كانوا مهرودين، ما كاش ميم با الاخر بيطول، ما كا والو. ما هذاك الوقت ما كا والو، كلش كان مهدم، كلش على بعد الثوره. واش كانوا كالكو فيل كانوا باينين زعما هكذا ديك البنيه نتاعهم. ما جيتو تعاونوا، ما جيتو ما عاونتونا، ما وريتو لنا طريق، ما والو. او كونترير هديتونا ودركا كنتو جبتو لنا كلاب طريق، يجوا يورونا علامتهم عندنا عنيفنا. على كل حال اوغوزمون فقنا لكم دركا واش النوع تاع العباد اللي راكم نتوما. بغينا با دي زاتر هومان نورمال، حوسوا ديروا الاخر تكبروا تحسبوا روحكم شي واش نكون، وثاني تحبوا توسعوا. وعلاش تتوسعوا؟ ولا هاد التربه هذه تاع ربي ولا تاعكم؟ توسعوا لو كان عينكم تتوسعوا راكم كافحتوا وجبتوا بلادكم، راكم كبرتوها. كيف فرنسا كي كانت فرنسا الجزائر كنتو تكافحوا، كنتو ديروا ثوره وتربحوا، ماشي تخلوا في الجزائر تشبع محنه وتتقتل ومن بعد تجوا تحبوا تدوا البلاد. تسناو تسناو حتى فين نجيبوا الاستقلال، ومن بعد نحرروا بلادنا، ومن بعد نتوما تجوا تدوها نعطوها لكم بالضحك. نتوما شاطرين، نتوما يماكم ولدتكم 9 شهور، حنايا ماشي يماتنا اللي ولدتنا كلبه يمكن كلب اللي ولدنا حنا ولدونا الكلاب ماشي عباد اللي ولدونا. داكوغ باش نعطوكم نتوما باش تستعملونا نتوما شغل. حنايا نو سوم دي كويير، تستعملونا ولا دي طورشون، هذاك دي هكذا دي كلينكس
تستعملونا وبعد ترمونا كيما عملتو دركا، ما قبل ما نحو لكم الانبوب. وماشي محال ما يعطولكمش الانبوب، ماشي محال ما يديرولكمش كاع على خير، خاطر كاع واش سبيتو كاع واش خسرتو العلاقه، خسرتوها بالذباب الالكتروني تاعكم، خسرتو العلاقه. كان يعمل هذه غير مهابل. كنتو في خير الله، كنتو كاين يوصلكم ليسونس، يوصلكم الغاز، يوصلكم كلشي للباب. ولا ما على بالناش هذوك تاع الحدود قاعد كيخدموا معاكم ويحبوكم ومزوجين معاكم ودايرين معاكم عالم. حوسوش على خوتهم القبائل اللي ما عندهم والو، ولا هذوك تاع مساكن تاع لي زالجيروا مساكن لي ميزرين، ولا تاع لاست ولا يديروا الاخر لليه، يديروا الصدقه مع ناس ليه ستادي امور دارهم، خلي دارنا خليها تخلق. كانوا يجيبوا لكم كلش، كانوا يديروا معكم، يجيب لكم ليسونس حتى للديار، يبيع لكم ليسونس. حنايا ما صبناهش وانتوما ليسونس تدوه باطل، تدوه اوليو تدوه بسومتو، تدوه بنص سومه، وانتوما تعطوهم الاخر، تعطوهم هذوك لي جورنو تاع الاخر، لي جورنو تاع بورنو وكلش. ولاد الحرام عايشين في العز، ودار لكم اخر القرياج من طرف لطرف، الجزائريين نجيب لكم كلش حتى للباب، شاطرين يا روحوا دركا يدخلكم حدود تبقى مغلوقه ان شاء الله، حتى يدير لكم كيما انتم كيما البرويه الاخرين، يدير لكم فيزا كيما انتم كيما ناس اخرين. ما تدخلوش حنا نعرفوا شكونكم وشكون، واش تحبوا واش تجوا ديروا في بلادنا وخلاص. سلهنا بكم، ما فيكمش الرحمه وما فيكمش الفايده. عجبا 63 درتو حاله في 63. كنتو رايحين تدولنا، خلطوا لنا حتى لا ديتو لنا البلدان ديجا، ديتو لنا تيندو، ديتو لنا ديجا وجده، وديتو لنا حتى لا حتى المكناس تاعكم. شحال بالكم حنا عندنا بالكم نسوا بليك عندنا اللي يحكوا لنا جدودنا والدينا، يحكوا لنا بكري، يحكوا لنا كاع كاينه لا ميموار اللي تكتب écrite, وكاينه لا ميموار اورال. Ils nous transmettent nos grands-parents et tout ça, et nos arrière-grands-parents, ils nous transmettaient. يهضروا لنا كامل واش كاين، عرفوا منين تصل لنا كامل. هذا يهضر لنا هذا منين جاو فريمون. ما حبيتو ديروا لنا الاخر، تنحوا لنا اصلنا وديروه ليكم. يا اخي بقى تجي شعبان. ستولنا الاخر، ستولنا الذباب الالكتروني يسبنا يا دينيه. فاحنا هكذا وحنا هكذا، وزاد الذباب هذا ماشي محال، ماشي مغربيين جبتوهم خلصتوهم باش يقضيو على الشرف تاعنا نتوما المسخين. والله ما تربحوها، والله ما يطلع عليكم النهار، تعياو وتندموا كاع واش راكم ديروها. كي تبقوا وحدكم مع هذوك اللي راكم اخترتوهم، ثم اللي تبان، ثم اللي تحصلوا. واش عم بالكم؟ هيا خليكم باسكو عييت ما نهضر معاكم، بالكم ما فهمتوش كاع، ديجا ما تسمعوش كاع جوسكو بول الاخر شنو نهضر. ما كي نبدا نهضر تبداو تسمعوا زوج كلمات وخلاص، وزافي كونكلو كيما درتو التبون. واش هضر مسكين بدا يهضر بعقلو وانتوما غير كي بدا يهضر يلا بديتو ديجا طفيتو التليفون تاعكم، طفيتو على تبون وبديتو تبوقوا تهضروا وتحكيو حياتكم، وتحكيو وتسبوا وتنهبوا وترانسفورمي تو سكيل دي espèce de mesquin.
دي بون اغيان. تو عليكم، انا الله عليكم. دوبا بالالكتروني كلاب. كارين ام. Toi, petite salope, je t'aurai. Tu insultes mon pays, j'insulterai le tien. espèce de connasse. فهمتي؟ وثاني كاين هذاك البهلوان تاع ابو ابليس، وكاين هذاك بروفيسور تاع قلاوي.